انا صباح خير، خطرت لي باش اصحابي عندي 4000 وشه 100 فدي باش نقول لهم الصباح موتوا وغزلوا وتفتفتوا ولا شنو؟ انا الملك. من البلاد بريك هذا. هسه باش نقول لكم الصباح موتوا وغزلوا وانا ملك ولا ملكه ولا نكمه، فهمت؟ هسه وحبيت نقول لكم زاد نحل زكمها قناة. انا عندي قرن ما خدمتش في الصحافة، تو عندي عامين، تو نحل امها القناة انا، فهمتني؟ ونجيب فيها جماعة كل يخدموا ونلقى روحي انا نخدم. لازم نعاود الفيديو هذا، كيفاش نعمل تو؟ هسه خلينا نعمل كيف بالضبط، استنى لازم نعمل كيف انا تو، خاطر شفتهم في اليوتيوب لازم يعملوا كيف. استنى لازم نسكت شوية كي نبدا نلعب باللحيه بتاعي. انت كيف نمسح في عينيا كيف؟ خلينا نمسح عينيا الساعة. قال شنو انا زبي كنت نبكي كيف زبي يبكوا silencieux بالملامة، جماعة الطرحة هذوما زبي يبكوا بغير حتى شيء. هسه بيت توصية كملت بكيت لحظة برك. اي سيدي اسمع، انا نحبكم تبارتاجوا زكم الفيديو هذا. انا بحياة راس بابا ما نخدمش نيكمكم، انا نحل زكم القناة، فهمت؟ وجيبك انت يا مريم بنت شنو تخدمي عندي انا مريم بن مولاهم، وانت شكونك؟ انت مريم بن شعبان. كلمت l'avocat بتاعي ولا بديك ركبك. اللي بديك لكم. انا مشيت لعادل امام ووريته بساسلي. يا اخي هو تضرب فيا، قال لي ايجي باش نعمل معاها نزل فيه. يا اخي بعد دخلت بعضها وهي جيت هكا تعيط وتعمل ودرا شنو. والله ما نقول لك، والله déjà l'avocat نتاعي باش نديك امك. هسه واسمع، تحب نجبد لك روينتك؟ ما هو انت تبعي في زكم وشكون الله نسيته. فما واحد بيخو وحده ويتبع فيه. استنى هي انت ما كنت تتبعي في راجل معرس، راجل نتاع فنانة معروفة. انا راني نعرف روينتك الكل، اما انا خاطر classe طفيتها، ما حاب خليتها تحكي وحدها كي كلبه. هاو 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 هاو. هي شكون تو المراة دي؟ الزبي بديك تكلمت على الاقل، قلت لي الزبي شكون المراة اللي هي تحترم رجلها ولا وش يهمنا احنا الزبي؟ وش يهمني؟ وش يهم زبي انا تو؟ هي طاحت بيه ولا طاح بيها ولا هناك ولا شو مدخلني انا تو؟ تجي بلاد تاع زبي هذي، خليتها وحدها على خاطر انا عندي ريقي وفازاتي، ما نطيحش انا فتي كذا، فتي من ريقي وفازاتي، فتي نبقى نحكي معاك، خليتك تحكي وحدك. إبان العباد وقتها قالوا لي تبارك الله عليك تبارك الله عليك، انت راكي ياسر classe، اما هي قعره. استهبلوا زبوبنا. استنى انت ياسر قعره، انت ياسر قعره، وانا فهمتي ما نحكيش معاك، انا ما نحكيش معاك، انا طفيتك ما كلمتكش، ما باش نقول لك انا حاجة. موتوا غزلوا، ايه الملكة زك. انا الملكة تاع شنو ما نعرفش الزب، ما هي انا بحالها ملكه. زبي ملكه والله بحالها ما كنتش بيها حكاية ملكه ذي، خاطر انا قمت الصباح لقيت تونس كامل نبرت عليكم. زبي تو تونس كامل تنبر من الصباح نشوف فيديوهات نضحك. زبي مانيش بيك انا زبي، وشكون بايك هذا زبي؟ مش ما نعرفوش انا. بايك شو يعمل هذا زبي؟ شبيه وشنو حكاية تشرونا ولا زبي بالفلوس تاع تشبيكم الزبي؟ انتم حاقرينها في البلاد المناكه تاع الزبي، شبينا احنا عايشين ما كلمناكمش، انتم عايشين رواحكم. الزبي باش نحن نتلموا كل ما نغزل عليك انت زبي، معنا ما نعملوا احنا، ما عندناش الزبي خبز نشروه ولا ما عندناش خدمة نشدوا نخدموا زكم احنا ولا شنو نعملوا بالضبط. راكم عملتوا فضح والله العظيم عيب، والله العظيم عيب. صح تو ذوما تو يا ربي تو كبير، تو ذوما فنانين راهو المشكلة، انتم فنانين، انتم كمثقفين مثقفين كيف فهمتني، وروح الزبدة تاع المجتمع التونسي تعملوا هكا. بالله احنا شنو نعملوا؟ التونسي زبي لكم تونسي يطلع للسماء ولا يهبط لوطه، كده بن ملام ولا بن شعبان ولا بن رمضان ولا بن زوال. تونسي تونسي زبي. انت عملتي لها فازة كيف اليوتيوب، كي بريق وفازات هكا وشفاف وشعرك درك يا عم. كان جت واحدة في الحومه هنا هبطت تعمل شعر، صدقني فما حتى فرق. الله يبعثونا ليه. والاخرى قلت لها هذه نتاع فازات نتاع بعد قلت لها I'm so sorry، I'm so sorry. الفيديو زي سجلته 3 مرات باش ما نتكلمش كلام زيت وما نضحكش، ما نجمتش. حبيت نحكي sérieux كيف هكا جماعة نشوف فيها في التلفزة هكا المناكين هذوكم جايبين الدكاترة ويفهموا برشا مناكين، خاطر ما حكيمش عليكم. زي انتم تجوا حصة كاملة نعذب ربكم قحب. احنا ما عندنا ما نعملوا تو، فهمتي، باش نبقوا احنا نموتوا ونغزلوا ونفتفتوا. زبي فكرت فك العام باش تغنيم زبي. زبي كنت بصاحبته قبل، زبي علمك باش تعملي. جاي باش جنب السعودي، جاي باش جنب السعودي فكر مهرجان، ما نعرفش شو حكيته السعودي ذاك سفير ولا مخرج، وتعمل له هكا زبي، وتعمل له هكا طيحت على كلابي بيجي تعمل هكا. انتم حقكم جبتوا بعضكم بالشعورات، خد كان جبتوا بعضكم بالشعورات راهي بقت تونس كاملة تحكي. يا ناري يا ناري يا ناري يا ناري يا ناري على السينما ويا ناري على المسرح ويا ناري على كل شيء في البلاد. راكم كرهتونا فيها. تي زيد يا ودي زيد باش تحكي معاهم الناس ما يفهموش. بعد ما هي قالت لها موت وغزل، والاخرى قالت لها هاربه برجلها، باش تحكي معاهم عباد تبي العظيم حتى في الحومه ولا يحشموا ما عادش يعملوها.